عارف الملوخيه دي بتطلع لتحت ولا ايه؟ ده انت على الطلاق يابا، انت من ساعه ما جبتني شفت منك يوم عيد يا اخي. الله يلاقي يا شيخ البيت يقع عليك دلوقتي. اما حول الماء لماح. يا اماه عامله ايه؟ وحشاني قوي. حولت لك المية ماشية مشري على طول على اثيوبيا. ما تجيبي بس بقى يا اماه. يا لهوي ايه ده؟ حلاوتك يا اماه. سامع صوت المية يا ام احمد؟ سمعني بقى البوس كده. يا لهوي قطمت وسطي. حلاوتك يا اماه. يابا بتعمل ايه؟ بحول المية يابا. تحول الماء فين؟ انت مد الماء دي فين؟ بحولها على الارض بتاع ام احمد يابا. ام احمد مين وسايبنا ارض بايره كده؟ يعني انت مش شايف؟ انت اعمى مش شايف ده اهو. لا يابا انا ما بشوفش بالليل. سايب لنا الارض بايره والدنيا بايظه وتقول لي ام احمد قاعد بتحد فيها. يا الماء ده مش تبعنا يا ابني الماء شاف انت رايح فين؟ يا رايح فين؟ رايح. يا ابني 30